إتنا إذا حتى زحاتيت كان أبتم عسكر كتورد أيتغلنا مخنياتو كابتو بوتاتي أو تصونات تبل أنت هالليخا إتي أبو زلون السدتين كابو زلو حبرة السب إذا السدتين كابنا أنت خيروكو إرترايان كابيدنا أنت واتيم ورك أنا نسدد لنا إيلوم كا زحسب سبات اللو سلازي نتسدتين بعين رابحهم تأميتهم وزلو إذا ما نم إرتراو كبار هالو زد اللي معله سلازي بزي ما نم ناي بوليتيكا أفلا لا يرديت ندحريت جديفكا يصنع حيلكا أوانزيفكا إذا سدتين زدحنا له من جدي ناتنا دمسيو زوج صلوا حتى كتحطت دبو إيو أبو زلوا سدتين كم زو خوينا بلو كتبلهم أيتخلينا مغنياتو كم خوينا علنا إلهم تزاريبهم أتري مشت حالة في النتزوج دلهم أكل سلزي إلا مالت سلزي الساتهم وتصعات عفهم تلوجي ميزلو نحنا جن كم يجرنا دمس نخونه اتحاد زي قبر النازل أكل نجر انتايو السب مولو نقول قديفنا مالتي أنا كم مرجيتها سلمون تسفى مريم حج أون أنا الزبلو نجر انت دهالين مالتي بزحات أبناء دبلوماسي كمو أبناء هيومن رايت بيتصفتات تصرحوا إيرترايان مهورات كمون تطابقتي سبعة مسألات علىهم نحنا تبتير لنا يتبلو تقونكم اتجبتات بمولو نركبكم نايم تاي جبت نركبكم حدا اتسدتنيا كابتي زي شجر زي كاب زقاطمو جميرو كابتي كم حقي تقيمو زلو مالت كم حقي حدا سدتنيا انتاي يمثلوا كنفلط انكلالنا اتمثل سدتنيا انا بقى ناب ኢትዮጵያ መጽ ስደት ግን كم تزحسبكو أيس أنا حنن حج خانا عديك من لس دلي أنت يلو مسلي repatriation ناي repatriation ناي مملاس نا عدخا حتو ناي محتات مسل الله وسدتنيا إذا حاتيتو دو وحاتيتو كندي صدر حاتيتو حموش سميتن 78 صدر حاتيتو بتنفاس كنديم شحن حموش سميتن 7 كلتن تنفاس حاتيتهم بزي زخونه ناي سالسه أكل صقتي أب UNHCR زلوا شمنا بملو تحقيقه نيرترا كنملس ندلي إنا إلو حاتيتو سدتنيا نزنا جرزجن من قصدي إثيوبيا كفكر أي كألن سلامنتاي بوليتيكا وروحو كقولو سلزخونه سلامنتاي تيرتراو سدتنيا بسنك أب إثيوبيا زلوا ناي سدتنيا جزء التحزة كواتس انت جميرو بحقاوي بعالم لخاوي قداي انت واتينا عدو انت تمليسو إثيوبيا كابانا ترايا يكونن ربحا كمانا زا مسألة هاجرات كاب عسران قلن هاجراتيا سدتنيا تتقبل سلازي حادا سدتنيا بسنك زي وحوس التحازات اتتاناي إثيوبياوين نعدي كملس يدلي انت رأيلو انت تمليسو ازم مملاسزي نعاتهم ربحهم سلازي يكونن اي فتسوملو هذا إذا تفلت لنا جبا كلاي بقربا نرخبهم ناي بقربا نرخبهم ناي سبع أو مسألة تطابقتي تباهيلهم أبدق زنبرو بزعبا زقود عايزي أبز تزاربنا له ساعات انت يبلونا مسيلكم كل خاتكم مالتي حق يزي منم نجار مالتي ناب عدنا نملس نزبلو سدتنيا تتكابن طبقسي اتي كاب عدنا خم نوتز قبرنا زلو منقسن من تنعو زين قوامي زبلكا سدتنيا بايزوي نيوترال كاب نايمان بوليتيكا تصقع ناس اخوينو هيمانيتاريال اكسس كرخبلو زخل بوتا تقميتو ناي سدتنيا مرجع حنتي انتايو بوليتيكا زيكونا بزعبا اقلقلوتن بزعبا زقاطمو زلو نقراتن مرجع انت زيكونو كالي نقرات بقى كبوليتيكا ناس أخوينو خنا بريز فكرة السدتنيا مال سلازي بواقات أبو زلو السدتنيا مطلع زي كونه زاد اللي هجمالتي السدتنيا كواتينا بعدي زين ما بعدو زوج قالوا من قدي عالم لخاو حقك أيدوه بسنك زلو كناتات إرتراين سدتنياتات أمناي زوبا كوينات أما أخل الله سلازي أمونغو بالسجنان أمونغو نايفانون زكاير زلو كناتات نتسدتنيا بوتا كم دجنو تقومولين نابنت بنيو فانو يتكسلو انترا ماخلاي منغستن فانو ويكا فانو ماخلاي منغست كتكسلو خلو بتما اخل سدتنيا زحالفون توقينهم ازوم عطقات زياتهم ابترس سدتنيا كور زخيل نجر مانم نجر من مانم سب زسحتو قداي يكونال مالتي
ስለዚህ በዞም ክልተ ሕግታት እዚኣቶም ብጭብጢ በቶም ዝመቱና ብጥይት ዝተቀትሉና ኣሕዋት በቶም ዝቆሰሉ ኣካሎም ዝገደሉ ኣሕዋት በቶም ዝተጨወዩና ክሳብ ድምፂ ህፃናት ተጨውዮም ከለው እንዳቀጥቀጥዎም ዘለፋልፍዎም ዝነበሩ ወይ ናብ ወለዶም ሰልስደዱልና እንተዘይሰደድኩምና በጃኻ ባባየ በጃኻ ማማየ እናበሉ ዝተሳቀይዎ ህፃናት ሙሉ መርትዖ ንደሊና መርትዖ ኸጥራ ያረክበና እምበር እስኻ ይተልየና ንኻንተ ይልኒ ኣነ እንታይ ደሊ ዕውር እንታይ ትደሊ ብርሃን ጥራይት ስደተኛ ካብኡ ይውፃ እምበር ንዓይ ፀሊእኒ ሰብ ፀገም የብሉን ዘርእሰናይ ሰብኣዊ መሰል ተጣባቂ ኮንካ መርትዖ ደሊኻ ኣነ ትመርትዖ ንዓኸ በካ እስኻ ትኸደሎ ናይ ዓይኒ ምስክር ንደሊ ኢና ኢሎምና እሞ ክትቀርብ ትኽእል ዶ ተልካ ንኻ ይቐርብ እወ ነዚ ጭብጥታት እዚ ብዓይነይ ዝረኣኽዎን ዝሰማዕኽዎን በአካል ዝነበርኩሉን ጉዳያት በሙሉ ኣብቲ ዝነበርኩሉ ሰዓት ይመስክር ኣይዊትነስ ኮይነ ይቐርብ ገጸ ከፊተ ማለት እዩ እቲ ብድሕሪት ዝፍጸም ዘለኻ ብመልክዕ ጸብጻብ ዝሃቡኒ ይቐርብ ስለዚ እዚ ስደተኛ እንታይ ይኸውን ኣሎ ኣብዛ ሰዓት እዚያ ካብተን ሰለስተ ናይ ስደተኛ ጉዳያት ሓንቲ እታ ንዓድኻ ምምላስያ ካልኣይ ናብ ውሑስ ቦታ ዝወፅሉ መንገዲ ምምራጽ እዩ ኣብዚ ሰዓት እዚ ኣነ ጽባሕውን ክደግሞ ዝኽእል ጉዳይ ኢትዮጵያ ንኤርትራውያን ስደተኛታት ትኸውን ሃገር ኣይኮነትን ምኽንያቱ መንግስቲ ኢትዮጵያ ማእኸላይ መንግስቲ ኢትዮጵያ ምስ መንግስቲ ኤርትራ ሰላም ኣብ ዝገብረሉ ሰዓት ነቲ ስደተኛ ከም ስርዓት የልዕልዎ ማለት እዩ ወይ ከዓ ነቲ ስደተኛ ክሓቕፍዎ ይፍትኑ አጋጣሚ ኮይኑ ወይ ጊዜ ፈጢርዎ ከዓ ማእኸላይ መንግስቲ ኢትዮጵያ ምስ ማእኸላይ መንግስቲ ኤርትራ ኣብ ዝበኣስሉ ወይ ከምዚ ኣብ ዘይሰማምዑሉ ሰዓት ከዓ ነቲ ስደተኛ ግዳይ ይገብርዎ እቲ ኣብ አዲስ አበባ ዘሎ ስደተኛ እውን ካብ ማዓስከር ዝወፀ ደቁ ከይጭወ ህይወቱ ከይሕልፍ ከይቅጠፍ ኢሉ ዳኣምበረ ረኺቡ ከም ዘይኮነ ይዝኣምን ኣነ ማለት እዩ ስለዚ ካብ ኢትዮጵያ ናብ ኢትዮጵያ ዝግበር ለውጢ ምንም ዓይነት ነቲ ስደተኛ ፍታሕ ክኾኑ ኣይክእልኒ ምክንያቱ ኢትዮጵያ ናብ ሳልሳይ ሃገር እቶም ናብ ዓዶም ዝምለሱ ናብ ዓዶም ከም ዝምለሱ ምግባር እታ ካልአይቲ እቲ ናብ ዓዱ ንኤርትራ ክምለስ ኣይደልን ዝብል ስደተኛውን ናብ ውሑስ ቦታ ምውፃእ እታ ዝዓበየት ግን ናብ ውሑስ ቦታ ምስ ወፁ እዩ ሓሽዑ መጀመርያ ውሑስ ቦታ ዘይተረኽበ ኣብ መንጎ ናይ ክልተ ኩናት ዞባ ኣቲኻ موسى أنا عد خاون حجب ساعات زي خبدي خيلي أنت إذا مجمرة نروح سبوت هذا وصلوا من قد مفتر مالك إنزين أنا زبلو نقدر ترى ليني أتعبد ديسها وخوينون زساق زلوا بفلاي ناب أمريكا كيزوم بروسساتهم ناتهم ريسيتلمنت أدلات ناب أمريكا زتلا آخر مزز زل عقد أمي كله تعاطي يركب على سلازي نقوله كل سدتنيا عدو خملس لكم كي تحاسبوا كم يدليلنا أين حسبن نحن أجن نتنا عدو زملس كنتطابق له نتي وحسبوتا يزلي النمبر أنا نعدك ملس يدلينا يزبلنا كنتطابق له نتي ببروسس كندي عمت تسديدو تعاناقف زلوخا كمتم سومالويان من انت حزبهم دو إلهم نتنا أمريكا ريسيتلمنت ناب كالوت تنشعات هاجرات ريسيتلمنت زقيرو زلو أب كند حواتنا خويناخا إيرتراويان أب إثيوبيا زقاتمهم زلو شجر كونسيدر بمقبر قداماي برايوريتي زوهابلو نتن ناي ريسيتلمنت شعات هاجرات بجك أمريكا قديفكا زلو شعات هاجرات نعاتن نتسدتنيا زقاتمو زلو شجر أبجمت بمئتها وكما جيرهم كوسوا يقولوا إلكا محساب نعم إذا حسب زي السلاسل كخا مكلاس يحيش أنا خد على زرسنا كتكون تخيل قالوت أكلات كخون يقولوا كعلى نزب الأكل حبيركا نسخة أيوة نسكون كقربنا صبوا أي أنحنا نعاقين دليكانينا اتزلكا وشتاوي بمولو وشتاو زغنا مالت وشتاو قبلك خلو حادث سدتنيا تقتلوا خطب الكلها زي ماس ميديا يكون أنا أب جنف كتقرب كلها من قتلوا ساعات كندي تقتلوا بمنتاي تقتلوا نمنتاي مخنيات تقتلوا بمولو زعد مالت إن ديتيل زغنا إنفورميشن يدليهم يو قبلكم يدل مالتي نزنا غير الزخاء تي إن ديتيل زغنا إنفورميشن نعاي سبتتصليني تي إنفورميشن دي نتزك على زول أكل يهبا تزك على أكل كا بتمسرت تقيدو يقوي مالتي لك خمس حجي نخبدهم إلا نوات ألم زلنا نيرتراو سدتنيا زكت أبق نزخيل أكل نوعو بجنزب سابورت جيركا
ሕጋውነት ዘለዎም ተጣበቅቲ ነዞም ስደተኛ ጠጠው ኢሎም ክጣበቁሎም ዝኽእሉ ኣካላት ክተقውም ክነقውም ክንክእል ኣለና እዛ ጻውዒት እዚኣ ከቅርበልኩም ኢለ ጥራይ ኣቴምበር ካል ኣይኮንኩን ብኻልእ ሕቶ ሓተን ዝደሊ ሰብ እንተዳሃሊ ግን ምስ መርትዑ ዝቀርብ ሰብ እንተዳሃሊ ገጸይ ቀሊዕ ክዛረቦ ፍቃደኛ ይቀኒየለይ ብራቮ ንፍዕ ኤርትራዊ ዲኻ እወ በቦይን በደይ بمحمد نيهان مرعي خالو هو تمرعي مسبيت خوالا هو بجهنه ترى دينا قالت شعتنا بخسكي سلام حواتي كلهم واو نايو حكي عيدانو على سبب بزح حتى زنبرني جدتاتنا بين